أهم البرامج بتنقلكن إياها ال MTV على مدار الأسبوع. كتير سلبي بينقلكن الضحكة على بيوتكن من دون إذن مسبق، بموضوعية مع وليد عبود، ال talk show السياسي والاجتماعي، البرنامج الأول بلبنان والعالم The Doctors. كيف ما فكرت مش غلط مع وسام بريدي. أضخم إنتاج لبناني لهالموسم أجيال، بيجمع أهم النجوم والممثلين، آخر الصرعات والمواضيع الغريبة بمن الآخر مع بيير رباط. CIA لمارك قديح، البرنامج الكوميدي الساخر واللاذع. منى أبو حمزة بحديث البلد، البرنامج اللي بخبركن كل شي عن كل شي. كاميرا ال MTV تنقلكن الصوت والصورة مثل ما هني بتحقيق مع كلود أبو ناظر هندي. كل محبي الموسيقى مايا دياب تنطركن بهيك منغني مع أصوات روعة، أغاني روعة وجمهور روعة. أهضم شي اسم على مسمى مع ميراي مزرعاني حصري. هيدي برامجنا. شو بدك أكتر؟